السلام عليكم هندسة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا كريم، اخبارك ايه؟ يا رب تكون بخير يا رب، ويا رب كل الشباب اللي اتفرج علينا يكونوا بخير جميعا يا رب. بص يا هندسة، في حد كده بيقول أنا بخاف أسأل في المحاضرة وبتكسف جدا، نعمل إيه يا هندسة؟ السؤال النهارده سؤال حلو جدا بصراحة، عجبني جدا. السؤال بيقول يا هندسة انا بخاف او بتكسف اسأل في المحاضرات علشان زمايلي ما يتريقوش عليا، علشان الدكاترة ما يفتكروش ان انا راجل اي كلام او ضعيف او غبي او يحصل اي حاجة من الحاجات دي. اولا انا بحييك جدا على انك سألت السؤال ده رقم واحد. رقم اتنين، انت ما فيكش الكلام ده، والدليل على كده انك سألت السؤال ده. يعني انت ما بتتكسفش انك تسأل، والدليل انك بتسأل بتقول انا بتكسف اني بسأل اعمل ايه. فانا مبسوط جدا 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 انك سألت السؤال ده. ثالثا بقى وده الاهم، فعلا القاعدة اللي بنطبقها هنا، معلش انا هبدأ برقم اتنين قبل رقم واحد. رقم واحد طبعا استعن بالله. رقم اتنين، لست وحدك، مش انت اللي لوحدك اللي بتخاف تسأل او بتتكسف تسأل او بتخاف على منظرك. في قاعدة عامة حطوها كده حلقة في ودني، يعني حاجة ثبتوها معاكم مدى الحياة. العلم، او بيقول لك طرق ضياع العلم. عايز تضيع العلم، والعلم ده اي نوع من انواع العلم، اذا كان بقى علم شرعي، علم ديني، علم دنيوي، علم كيمياء، فيزياء، احياء، ماثماتكس، هندسة، طب، صيدلة، تجارة، علوم، آداب، أي نوع من أنواع العلوم بلا استثناء في أي مرحلة من المراحل، بداية من مرحلة الابتدائي، إعدادي، ثانوي، جامعة، ماجستير، دكتوراه، حتى وأنت بتتعلم وأنت بتشتغل. عايز تضيع العلم، اعرف الطريقتين دول. طريقة ضياع العلم إيه هي؟ الكبر والحياء. يعني إيه؟ يعني بيقول لك في واحد بيتكبر إنه يتعلم أو يتكبر إنه يسأل. يقول لك يا عم مين ده؟ مين محمد راجح ده اللي أنا هسأله وده أنا أعرف أحسن منه؟ هو فعلا يعرف أحسن مني، دي حقيقة، لكن ما يعرفش كل اللي أنا أعرفه، وأنا ما أعرفش كل اللي هو يعرفه. مفيش واحد ملم بكل حاجة، ده مستحيل. يعني أنت لما تتكبر تسأل أي حد أيا كان في الدنيا، فأنت كده اعرف حاجة واحدة بس، أنت عمرك ما هتتقدم خطوة في حياتك. لأن أصغر واحد في الدنيا في نظرك هو ممكن يكون أكتر منك وأكبر منك وأحسن منك في حاجات كتيرة، لكن لو هو في نظرك أنت أقل واحد في الدنيا، هو أكيد يعرف معلومة أنت ما تعرفهاش أيا كان نوع المعلومة. والطريق التاني اللي يضيع بيه العلم هو الحياء. هنا مش الحياء المحموم، يعني طبعا لازم الواحد يكون بيستحي، والبنت تكون بتستحي، والشاب والشباب، وفي حياء اللي هو المحمود ده حياء جميل، ده كلنا مطلوبين بيه. لكن هنا المقصود بالحياء في العلم، المقصود بيه انه يتكسف يسأل، زي السؤال اللي صديقنا ده بيسأله، بيقول انا بتكسف او انا بخاف أسأل. انت عايز تضيع العلم، اتكسف ليه؟ لان في ناس كتيره جدا بتبقى قاعده في المحاضره مش فاهمه حاجه. طلبه كتيره جدا بيبقوا قاعدين في المحاضره مش فاهمه حاجه. وانا يعني بوجه رساله لابائي واساتذتي ودكاترتي، واللي هم اكتر مني علما واحسن مني، واللي معلمينا واللي فضلهم علينا حتى اللي انا ما اعرفهمش منهم. لو حضرتك شفت طالب بيسأل سؤال من وجهة نظرك اي كلام او نص نص او مش مظبوط، يعني بص حضرتك ممكن بس تتأكد ان هو الوحيد اللي عنده السؤال ده. يعني حضرتك تظن ان السؤال ده غريب جدا، ايه ده؟ ايه الراجل اللي بيسأل السؤال ده؟ ولا ايه الطالب ده؟ مش شكله كان نايم طول المحاضرة، شكله ما بيذاكرش، شكله. فانا نصيحة صغيرة من ابنك او من اخوك الصغير او من تلميذك او من ايا كان وضعي بالنسبة لحضرتك، او حتى يعني مجرد اخوك في الله، قول في نفس التوقيت لو حضرتك استقليت السؤال، اسأله لكل الطلبة الموجودين في الدفعة. يعني حضرتك وانت قاعد كده، اللي هيقول لك انا عندي السؤال كذا، انت مستقل السؤال، طب قوم يا فلان رد على السؤال، طب يا استاذة رد على السؤال، يا طالب رد على السؤال، يا تلميذة رد على السؤال. هتكتشف ان ما لا يقل عن 50% عندهم نفس السؤال بس محروجين يسألوا. يبقى حضرتك ممكن السؤال يكون قليل في القيمة، لكن هو عند الطالب هو واقف خلاص، استك كده، واقف مش قادر يوصل للمعلومة، وهتلاقيه محجوز عند المعلومة دي وواقف ومش عارف يكمل. فما حدش يتكسف من السؤال، ما حدش يتكسف من انه يتعلم، وخليك جريء في الأسئلة. اللي مش فاهمه قول انا مش فاهمه بكل وضوح. ليه؟ لان انت مطلوب اصلا منك انك تفهم عشان تعرف تذاكر، عشان تعرف تجيب تقدير، عشان تنجح، عشان تشتغل، عشان تجيب فلوس. وما تنساش بعد ده كله لازم تستعن بالله سبحانه وتعالى، وتدعيه ان ربنا سبحانه وتعالى يفهمك ويحفظك ويعينك ويعلمك ويرزقك فهم النبيين وحفظ المرسلين،
وربنا سبحانه وتعالى يجعلنا جميعا سبب لدخول الجنة، وإننا نتعلم علم كل يوم ربنا ينفع بينا يا رب العالمين. واستعن بالله ولست وحدك، وشكرا على السؤال، وأشوفكم إن شاء الله في مشكلة تانية، والسلام عليكم.